ندخلوها الفران كطيب من التحت ونعاود نديروها تحمر وتاخذ وجه على هذا الشكل هذا كيف ما كيبان لكم. خرجناها من الفران وزيناها بالعسل، درنا لها العسل من الفوق. اما هذه اللي فيها الفرماج ما درنا لها حتى شي حاجه، هي كما خرجناها من الفران كما بقات على هذا الشكل هذا. راه كيجيو رائعين وكيجيو قطنيين. ديريهم وجربيهم وديريهم لوليداتك، ديريهم لعائلتك، غدا ضيفه عند الناس ديريها وديها معاك، راه كتحمر الوجه، راه كتجي رائعه، عجين كيجي ممتاز. تبعي معايا المراحل وتبعي معايا الطريقة واحترمي المقادير، كذلك غادا توصلي انتي كذلك اللي غادا تخدمي هاد الوصفة بنفس النتيجة. كيف ما كتشوفي هاي العجين ديالنا كيفاش كيبان قطني رائع، ما معجنه ما حتى شي حاجة، واخده حقها في الطياب، واخده حقها في الدليك، واخده حقها في القوام، راها كتجي ممتازة جدا. هنايا غادا نحلها لكم من الوسط باش.